بسم الله الرحمن الرحيم. باب قول الله ونضع الموازين القسط ليوم القيامة وأن أعمال بني آدم وقولهم يوزن. وقال مجاهد: القسطاس العدل بالرومية. ويقال القسط مصدر المقسط وهو العادل، وأما القاسط فهو الجائر. حدثنا فضيلة الشيخ عزيز الرحمن بن شيخ المقري محمد ياسين عن الشيخ المحدث عبد المجيد عن الشيخ عبد الخالق عن الشيخ الإمام أنور شاه الكشميري عن الشيخ الهند محمود الحسن عن الشيخين الجليلين الكريمين الشيخ الإمام قاسم العلوم والخيرات محمد قاسم النانوتبي والشيخ الإمام رشيد أحمد جنجوهي، وهما يرويانه عن العارف بالله الشيخ عبد الغني المجددي عن مولانا الإمام الشيخ محمد إسحاق الدهلبي عن الشاه عبد العزيز الدهلبي عن العارف بالله الشيخ ولي الله أحمد بن عبد الرحيم الدهلبي قال: أخبرنا الشيخ أبو طاهر محمد بن إبراهيم الكردي قال: أخبرنا والد الشيخ إبراهيم الكردي قال: قرأت على الشيخ أحمد القشاشي قال: أخبرنا الشيخ أحمد بن عبد القدوس المنشابي قال: أخبرنا الشيخ محمد بن أحمد الرملي عن الشيخ زكريا بن محمد الأنصاري قال: قرأت على الشيخ الحافظ أحمد بن علي بن الحجر العسقلاني عن الشيخ إبراهيم بن أحمد التنوخي عن الشيخ أحمد بن أبي طالب عن الشيخ السراج الحسين المبارك عن الشيخ عبد الأول بن عيسى الهربي عن الشيخ عبد الرحمن بن مغفر الداودي عن الشيخ أبي محمد عبد الله بن أحمد السرخسي عن الشيخ أبي عبد الله محمد بن يوسف الفربري عن الإمام الجليل الحافظ الحجة الثقة أمير المؤمنين في الحديث أبي عبد الله محمد بن إسماعيل البخاري رحمهم الله تعالى، متعنا الله بعلومهم وفيوضهم آمين. قال: حدثنا أحمد بن أشكاب قال: حدثنا محمد بن فضيل عن عمارة بن القعقاع عن أبي زرعة عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه وعنهم أجمعين قال: قال النبي صلى الله عليه وسلم: كلمتان حبيبتان إلى الرحمن خفيفتان على اللسان ثقيلتان في الميزان، سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم.